السلام عليكم، مرحبا بكم، مرحبا بكل عشاق جلابات الزويه الحره. غبرنا عليكم صراحه. اليوم جبنا لكم جوج جلاب بزويات ملكيين ديال احد الزبناء ديالنا على ما اظن مدينة مراكش. فيهم شي زين، شي نخوه، شي نقا، شي حاجة هماويه، خياطة بعالم اخر، خياطة يعني بنمط اخر ماشي كما عودناكم. درنا على حساب الذوق ديال ال client هاد المرة وخدمنا الخماسي بلا سفيفه، الخماسي بلا سفيفه كما كتشوفوا. وطبعا الجلابه راه بالاسود، السلة ديالها راه كحل كما كتشوفوا، فيها زواق المهمات بطريقة مختلفة. هذه فيها واحد الطريقة مختلفة spéciale. شوف ما شاء الله بالنسبة للطوق ديالها خدمنا غير العقاد والقتيب، ما كاين لا سفيفه لا حتى شي حاجة. جات الجلابه نخويه، القب كذلك حتى هو ما فيه لا سفيفه لا حتى شي حاجة، الكمام حتى هما لا سفيفه لا والو، لا من الداخل لا من برا. داكشي جا نخوي، الشباك، الشبيكات في الكتاف. جلابه صراحة طلعت ملكية. كنبغي نقول للاخوان اللي ما كنجاوبهمش راه كيكون عندنا شوية الضغط، يعني كنعتذروا منهم. حاولوا تواصلوا معنا على الواتساب. هذه جلابه بزويه ملكية. الاستاذ راه تقريبا درنا معاك شي 60 يوم، ولكن خدات لنا اكثر لان هادشي كيشد لنا الوقت ومسالة طبيعية. كاع الاخوان اللي حاطين عندنا commande بلا ما تبرز راسك خدام معاك، بلا ما تبرز راسك راني خدام معاك ان شاء الله، وكنعطيك المليح النقا الصفا من بزو اقليم ازيلال، من الموقع ديال جلابه البزويه. هنا كنعطيك احسن ما كاين. راه كنضربوا تماره، كنسهروا فيهم، ما قدر يوقع عليا مشكل نعاود ديك الجلابه ديالك انت ما فراسكش، باش في الاخير كنعطيك جلابه نقية ناضيه. دابا بحال الاستاذ عطانا الوقت الكافي، يعني واجب علينا نبرعوه. شوف ما شاء الله، شوف الخماسي، النقا ديال الثوب، خدمنا ليه الثوب على الذوق ديالو، خدمنا ليه الخياطة على الذوق ديالو، وعلى طبعا على الفصاله ديالو. شوف مع هذا القتيب والعقاد داكشي جا يا سلام. بعض الاخوان شوف مثلا القب ديالها كيفاش داير، مربوع على قد ما فيه، لا يعني ما كبيرش ما صغيرش، والسفيفه والو، داكشي واعر. بالنسبة للقمام ديالها كذلك ما فيهمش هذا السفيفه، لا من الداخل لا من برا، خدمنا على حساب الذوق. صراحة ملكية. اللي بغى بعد هاد الخدمة هذه والجلابه ما يكونش فيها ال charge، راه هذه هي الجلابه. بعض الاخوان راه كاين عامرة الدنيا هنا، عامرة هنا، عامرة هنا، ماشي جلابه بزويه هذيك، ما كتبقاش جلابه بزويه، داكشي ديال حمادي موس. هذه جلابه نخويه راه كتلبس في المناسبات، يعني خاصك تعطيها حقها، لا في الخدمة، الزواق، داكشي يكون متقون، العبار، كلشي خاص تعطيه حقه، باش انك في الاخير كتعطي للزبناء client ديالك واحد الخدمة اللي هي راقية وفي المستوى، كتلبس في المناسبات اللي هي رسمية وهماويه. هادو جوج جلاب كنبغيو نقول الاستاذ بالصحة والراحة، الف مرحبا. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا، الرقم ديالنا 06 52 15 38 64. نحن راه الاشارة ديال الجميع في الواتساب، الله يخليكم راه كنحطوا التواب، كنحطوا كلشي اللي بغى ال commande راه كنخدموا عليه، غير عطينا الوقت. نحن راه الاشارة ديالكم. السلام عليكم.